في الوقت الذي ينتظر فيه اليمنيون حلحلة لملف ناقلة النفط صافر الراسية قبالة سواحل حديدة وإزالة الخطر الكارثي المرتقب، بزغ خطر تلوث بيئي في محافظة شبوة نتيجة تسرب النفط جراء تهالك أنبوب لتصدير النفط. أنشئ عام 1987 في قطاع 4 الممتد من منطقة عياد إلى ميناء النشيمة على البحر العربي. دراسة يمنية حديثة بعنوان التلوث البيئي النفطي وآثاره المدمرة على البيئة في اليمن حذرت من هذا التلوث ومخاطر آثاره المدمرة على البيئة والمجتمعات السكانية الواقعة على امتداد أنابيب النفط. الدراسة التي أعدها باحثون يمنيون في مجال النفط والمعادن عبر شركة أولتارا الاستشارية ومقرها بوخارست برومانيا طالبت الجهات الحكومية والسلطات المحلية بتحمل مسؤولياتها في إلزام الشركات العاملة بمعالجة هذه التسربات بنظام علمي دقيق وسرعة تلافي الآثار السلبية على المجتمع والزراعة والمياه والنبات والحيوانات ومنع التسبب في اختلال بيئي من الصعب السيطرة عليه ولا يمكن تلافيه مستقبلا. ويواجه اليمن خطر تسرب نفطي كبير حيثما تزال ميليشيا الحوثي تحتجز ناقلة النفط صافر منذ عام 2015 قبالة ميناء رأس عيسى بمحافظة الحديدة والتي تحتوي على 1,000,000 وأكثر من 100,000 برميل من النفط الخام دون صيانة، وهو ما يهدد بحدوث أكبر كارثة بيئية في البحر الأحمر في حال التسرب أو الانفجار. ورغم التحذيرات الدولية من مخاوف كارثية جراء عدم السماح بصيانة ناقلة صافر إلا أن الميليشيا تتلكأ وتواصل تعنتها ورفضها السماح للفريق الأممي بالوصول إلى الناقلة لصيانتها وإصرارها أن تجعل منها ورقة سياسية للمساومة بها دون الاكتراث بمخاطر كارثة بيئية وإنسانية إقليمية تهدد ملايين اليمنيين وبيئة البحر الأحمر في 6 بلدان. وكانت وثيقة مسربة عن الخزان صافر كشفت أن الحكومة اليمنية لا تعرف ما هي قدراتها البحرية لمواجهة أي تسرب محتمل للنفط من الناقلة صافر بعد فقدانها لطائرة وقاطرتين بحريتين ومواد كانت بحوزتها. الحكومة بدورها جددت مطالبتها بضغوط دولية على ميليشيا الحوثي للانتقال من إطلاق الوعود واختلاق الأعذار المتكررة إلى الحل العملي، والذي كان آخرها الإعلان منتصف نوفمبر الماضي بمنح الأمم المتحدة الموافقة لوصول خبرائها الفنيين إلى الناقلة، والذي على ضوئه قالت المنظمة الدولية أن فريقها سيصل إلى الخزان مطلع فبراير المقبل. وبحسب مراقبين فإن التصريحات تكشف مدى التماهي الأممي والتغاضي عن المواطنة الحوثية والفشل في الضغط عليها لمعالجة الوضع قبل فوات الأوان ونزع فتيل هذه القنبلة الموقوتة التي قد تنفجر في أي لحظة، خصوصا بعد رصد تحرك الناقلة من مكانها.